كاين حاجة غالية بالنسبة للبلدان اللي الدخل تاعهم ضعيف، ولا اللي نحنا الدينار تاعنا بزاف هابط، تبان لنا غاليه. بصح بالنسبة للناس اللي عايشين تما ولا اللي يخدموا تما واللي الدخل تاعهم زعما يخلصوا بال pound، يخلصوا تما، يخلصوا 60 70 مليون بدراهمنا، تجيهم عاديه. يخلص زعما زوج طوازن للفوق، ثلاث طوازن ولا 3000 pound، تفهموني؟ يعني هذه تجيه عادي كي يتعشى ب 100 بوندة منين ذاك والباقي ياكل في الدار، تجيه عادي، ولا 200 بوندة. ولا حنايا اللي في الدينار تاعنا هابط نحولوا دايما للدينار، تتبان la différence كبيره. انا هذا واش شفت، وتبقى وجهه نظري الخاصة بيا، كل واحد وجهه نظره، okay؟ كاين ناس واحد اخرين تلقاو عندهم وجهه نظر واحدة اخرى، نحترموا كاع وجهه النظر حنايا.